طبعا النبي يا بنات هعمل لكم بقى دلوقتي طاسه لحمه محمره. بصوا كده حاجه فاخر من الاخر ان شاء الله يا ولاد. ايه رايكم؟ اعملوا بصل شرايح وفلفل بقى حراق كده شرايح، وتقطعي اللحم بقى زي ما انا مقطعه كده. الناس بقى تقول لك ما تغسليش اللحم، لا احنا انا بغسل كل حاجه، مفيش حاجه اسمها ما بتغسلش، كل حاجه اغسلوها. تدوها بقى صدمه كده مع البصل والفلفل. ايه رايكم بقى؟ الحلويات حلويات. بصوا ممكن تكتفوا بكده بالبهار بقى وخلاص، لكن ولادي بيحبوا الطماطم فهحط طماطم عشان ولادي بكام طماطمايه كده. بصوا بقى يا ولاد دينا صدمه كده. هستنى بقى اما كل نزل كده من الدهن بتاع اللحمه، وبعد كده بقى ايه انا مقطعه شرايح طماطم مكعبات احطها عشان ولادي بيحبوا اي حاجه بالطماطم، ما بيقدروش ياكلوها كده. انا عن نفسي ممكن كده خلاص شويه بهار وخلاص. بصوا بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، جميله قطعيه الراجل جميله والله. بصوا عسل. بصوا كده خلاص يا بنات. هننزل بقى بالطماطم ونقلب كله بقى في قلب بعضه، ابتدي بقى دلوقتي احط الفلفل واحط كمون، شويه كمون كده معلقه وشويه فلفل اسمر، وبعد بقى ما تستوي هروح جايه حاطه ملح وخلاص. هوريها لكم برده في الاخر. شويه فلفل اسمر، حطيت معلقه كمون واحط ايه شويه ملح شوربه كده، خلي لك الحاجه كده زي العسل، بتدي طعم جميل قوي. حاضر يا حبيبي. خلاص يا فراولات خلصت الاكل. كان عندي رز بشعريه حطيته وكم قرن فلفل شطه وكده. خلاص طاسه اللحم بسم الله ما شاء الله اللهم بارك بقت عسل اهي. خلصتها. بحب فيها صوص كده عشان ناكله بالايه بالرز، وده برضو عيش عشان مش حابب كده. وبرضو عندي فاصوليا خضراء زي العسل فايضه برضو كان كيس شيبس بقى كده الاولاد يفرحوا كده. واطلع بقى شويه مخلل وخلاص كده الحمد لله، وبالهنا والشفا على قلوبهم يا رب العالمين. يلا سلام.